الجزء الثاني من تحدي الصعود ل Grand Master. يا شباب، بالجزء الاول وصلنا للالماسي، ولكن انا بعد ما خلص الفيديو لعبت كتير وصلت للبطولة، فلهيك قربنا كتير حتى نوصل لل Grand Master. فقبل ما نفوت اي game بدنا منكم تشتركوا بالقناة وتحطوا like كتير كتير كتير، تحطوا لايكات، وصلوا الفيديو اكتر من 20 like وبس. يلا نبدأ. Let's go. سلاح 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 سلاح، اهو اهو حلو. في 90 من سلاح اسطوري، سلاح ثابت. اول kill، let's go. هاد معه double vector، double vector، ابلع. معه double vector. خل ايدك على التلج. تعال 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 تعال. خوذة خوذة ثلاثة، خوذة ثلاثة. في واحد فوق البيت على ما اعتقد. انسالي اياه. loot هاد شباب، loot هاد، loot هاد. في واحد هنيك. Let's go، let's go، let's go. ما في، لا، توقعت في واحد هنيك انا، بس ما في للاسف، ما في. Okay okay، دروعنا حلوة، دروعنا معنا خوذة ثلاثة، معنا خوذة ثلاثة، مو سيء ابدا. واعطينا بدل فماسات برأيي. لا ابلع. Triple kill. والله يا انه حظي نار، يا انه حظي نار شباب، الحظ اقسم بالله على اخر نفس عم ابقى. والله والله يا حرام، يا حرام عليك، هيك كسر جواله جد جد، شكله كسر جواله جد. هات ايه 94 احسن من بلا. Let's go، ثلاثة kill اسطوريين. لازم شباب نظبط aim نا بقى صح صح، لانه aim نا باين كتير بيض، كتير كتير بيض. في درع هنيك، في درع لازم اشيل عليه، لازم اروح اخده. اعطيني درع، اعطيني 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 اعطيني. Okay okay، واجي 18. ما بيلعب الحظ، ما بيلعب الحظ. Okay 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 okay، اكيد اكيد ما حيطلع من هون، اكيد ما حيطلع من هون. حرفيا انا عملت خطة نار، حرفيا هربت منه باعجوبة. واحد هنا، هداك هو، هداك هو، هداك هو، هداك هو. بس okay، ثلج ما معي، ثلج ما معي. طيب خطة كالتالي يا شباب، لازم ما نوقف مكان محل شفنا headshot. وتاني شي لك واحد قفل drop، ما معنا تلج. Let's go. رح يهجم علي هاد. حرام. هدي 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 هدي، خايف حدا يهديني. انا لازم اعمل حركة. مستحيل هرب، انا بعرف انه مستحيل هرب، بس وين؟ وين هرب؟ يه والله غريب، والله غريب، وين هرب؟ والله كتير غريب، غريب. يمكن طار. يلا يلا، انسان انسان انسان، لا انسان، لا انسان ليه. معنا 3 kill، معنا 3 kill. انا صلح دروعي بس خايف واحد يجيبني بالهوا. نرجع نطلع من البيك، لازم نطلع من البيك. خيرو على ال strip. ايه واجا ال zone، لازم نرجع على البيك. استغفر الله العظيم، انا ليش ما بشوف ال zone وين؟ بعدين نروح على المنطقة اللي انا بفكر فيها. ليش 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 دايما بصير معي هيك؟ انا شوف، هل انا هيك مخي غبي ولا ولا حدا بيصير معه هيك شي. Let's go، رجعنا على ال peak. احا. Okay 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 okay، استنى حتى يرجع، استنى حتى يرجع، استنى استنى حتى يرجع. ايوه رجع، ورجع، رجع، رجع الحلو رجع. ممكن لازم نطلع له. Okay اكيد هو عم يعبي دمه. هلا اتركه، هلا هو عم يعبي دمه فاتركه، سيبه بس يخلص تعباية الدم. بس شباب من وين طلع؟ وين طلع؟ يعني من وين هو طلع؟ من وين راح؟ من وين اجا؟ لو بعرف من وين هو طلع كنت بطلع له وبقتله يعني. ابلع. Kill. Okay يمكن انا شباب قتلته كتير، ما صح؟ Okay مفكرني هنيك ف هنا فوق ال peak up، هنا فوق ال peak، هنا فوق ال peak، هنا فوق ال peak. مستحيل اوصل له، مستحيل. هو معي هذا. عندي فكرة. لا مو بدي استفاد من ال drop كمان. خلينا نحطه هون. كان عندي فكرة انه اذا حطه هون مثلا وهو فوق، تمام، ينزل عليه drop يموت. والله نار، نار كان. معطينا launch pad. يا الله لازم launch pad، لازم launch pad السريع، لازم launch pad. طيب let's go. هلا لساته فوق ال peak. لا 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 لا، حرام والله، حرام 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 كثير حرام. زائد 23، زائد 23، زائد 23. فيا شباب هل كان فيديو اليوم مثل ما شفتوا، اعطونا زائد 23، وانا حاول العب بعد الكواليس، حاول العب. انا هلا البطولي نجمة واحدة على النص تقريبا، صرت بالنص تمام. حاول العب، والفيديو الجاي حتلاقون تقريبا بطولي 3 نجوم وبس. كان معكم مود وسلام.